اهلا وسهلا، ça va؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي بخير؟ كلشي هو هذاك. المهم، الا كنتو اول مرة كتشوفوا la chaîne ديال الي فاميلي، فهم عليكم لا تهبطوا دابا وتضغطوا على زر l'abonner، كذلك تفعلوا الجرس، وما تنساوش ديروا معكم واحد commentaire زوين بحالكم باش la vidéo اللي جاي نضركم وجه هاد خيتي بحال هكا. هانتوما. قلنا بالصحة يا اختي، شنو ماشي زوين. الحبيب. اللي كيعجبني كيجيش في الزرق. لا، انا خديت ال bleu ciel، هي خدات الزرق. المهم ما علينا. بزاف منكم اللي تيقولوا لي ورينا شنو جاو الاركان، شنو الكادوات اللي جاو في الختانه، شنو هادي، بزاف ديال الحاجات. اولا غادي تصور معايا الدعاء. تحبي باش تقولي اول cadeau؟ انت راه اصلا cadeau، هما اصلا cadeau، الحقيقة جاو عندي من كلميم حتى الاكادير، راهم cadeau يا اختي. المهم، باش نشرح لكم واحد النقطه. ديري عليا التاج، ديري عليا التاج. المهم، باش نشرح لكم واحد النقطه، انايا فاش درت الختانه وداك الشيء، فكانوا يعني غير خواتاتي والناس المقربين بزاف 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 بزاف، يعني ايه، اللي عزازين على قلبي صافي، يعني كان على رؤوس الاصابع كيف ما كنقولوا. كان داكشي خفيف ظريف، هذا ما كان. اصلا انا كنبغي ندير داكشي زعما غير مع العائلة بحال هكا صافي، داكشي خفيف ظريف. كانوا خوتي بقاو في كلميم، ما قدروش انهم يجيو بحكم الخدمة وبزاف ديال الحاجات، هذا ما كان. ولكن هادو اللي جاو هما فيهم الكفاية وكبروا بيا وجاو لعندي وجاو لعند ولدي وتطاطا بزاف ديال الحاجات. المهم، اي وحده فيكم عندها شي question على قبل الطهارة ولا على قبل داكشي اللي درت، خلوا لي في les commentaires. المهم، غادي نوريكم داكشي خفا زربا كيف ما كنقولوا. حاجة وحده، هو في الختانه كاين اللي جاب ليه cadeau، وكاين اللي جاب لماماه cadeau، وكاين اللي جاب الفلوس. عمر، عمر، يلا بغيت نقولها. وكاين اللي جاب الفلوس. المهم، انا داكشي كلشي مخبياه لي هنايا، غادي نوريكم. داكشي حدانا. حدانا، داكشي كلشي باقي هنايا. غادي نوري لكم حاجة بحاجة وهذا ما كان. قبل ما نوريكم كلشي، كنبغي نقول هذوك الناس كاع اللي كانوا عندي وكاع اللي جاو عندي، شكرا لكم بزاف حيت كبرتوا بيا. الله يحفظكم ونردها لكم ان شاء الله في ساعة الخير. المشكلة غير واحد صاحبتي عندها ما شاء الله اللهم بارك ثلاثة ديال البنيتات، ثلاثة ديال عيد ميلادات، ثلاثة ديال الكادوات. الا سداتها. الله يحفظهم ليها يا ربي. وشكرا لاي وحده جات عندي، وشكرا لاي وحده كبرت بيا، وشكرا لاي وحده حيدت من وقتها وجات وفرحات معايا في ذاك النهار وضحكات معايا وصلت معايا وتصورنا وبزاف ديال الحاجات. والله العظيم الا شكرا لكم بزاف بزاف. واخا داك النهار كنت مستريسيه ديال بصح، لحقاش ولدي كنت دقت ليه، درت ليه ال vaccin وكان مريض. صبروا معايا ونشطوا معايا وفوجوا معايا، كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف. المهم، دوزو لاول حاجه. المهم، غادي نبداو باول حاجه. هذه جابتها ليه ماما، كنقول لها شكرا ليه، شكرا ليك بزاف. هذه جابتها ليه جداتي. جابتها لينا جداتي. جابتها لينا جداتي. المهم، فيها my stuff، يعني اغراض، يجمع فيها الاغراض ديالو، ماشي غير وحيده، فراه وحده بوسط وحيده. شوفي شوفي، وهذيك الوحيدة بوسط منها وحيده اخرى. انا جمعت ليه فيها دوك les jouets ديالو، داكشي الصغيور، جمعتهم ليه هنايا. ها انت يا اختي، شوفوا كيفاش كتجي زوينة. حطي هذيك وزي الوسطانيه. كتجي بحال هكا، نجمع ليه مثلا فيها الملابس الداخلية. عنده واو شي دار برا هو بوحدو شخشانه. لا، عرفتي شنو ندير؟ هذيك مثلا الكبيرة ندير فيها بحال هاد les jouets هادو الصغيورين ياك، وهذه ندير فيها التقيشرات وداك التخربيق ديالو وداك الشيء، les accessoires. داكشي شامبان، داك التخربيق، داكشي ديال داكشي. لا هو. الشامبان داكشي كاين تماك. المهم، عطوني شي فكرة شنو ندير في هادو اختي. انا قلت هادي زعما ندير فيها التقاشر وداك الشيء، وهادي ما عندوش سليبات، اش عنده؟ وانا ما عنديش تقاشر. اويلي. عطية ليا شي تقاشر نشوف. لا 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 لا. المهم اختي، ال qualité ديالها زوينة غزاله ما شاء الله، الله يحفظ ليه ماما يا ربي ويخليها ليه. المهم اختي، عطوني فكرة شنو ندير فيها، الله يجازيكم. راه راسي بس. هذه اول حاجه. ندوزو لثاني حاجه. المهم، غندوزو لثاني حاجه. هادي جابتني مرات خالو اللي كاينه في قلمي، ماشي اللي كاينه هنايا. شكون خالو؟ شكون هادي؟ خالو ما مرت يونس. تاتا فاطمه. شكرا لكم هاد الميمبا، صراحة طلعت لبيتها هادي، لبستها لي وجا غزال ما شاء الله اللهم بارك. عطاني فيهم. في l'anniversaire ديال رانيا جا ما شاء الله اللهم بارك، الله يحفظ، الله يحجب، الله يحفظ لكم كاع وليداتكم. او صافي، وقلت غادي نبارطاجيها معاكم. المهم، فيها الستريول هذا، ها نتوما شوفوا ليا الزاز والاناقه. فيه هاد لاستيك من هنايا. salopette. اش كيقولوا ليه؟ salopette، salopette. ماشي salopette هذا. المهم، عنده شي سميه، ما عرفتش كيقولوا ليه. المهم اختي جات سروال سماطي. سروال سماطي، وكتجي من التحت، كتجي هاد التريكو هذا كيجي بحال هكا ومع فيه هاد ال col. انا لله، كتجي هاد البابيون، بوندو. هاد البابيو كتجي هنايا في ال gris، ولبست ليه ديك النهار تقشرات في ال gris، جا لبيسه. رائعة يا البنات. رائعة يا البنات. البنات. طيحتي ال rideau، طيحتي الخميه. واش؟ المهم جات لبيسه واعره. رائعه. ندوزو لحاجة اخرى. عطيني فيهم كاع الفيوم. لا، حطي ديال ولدي. المهم ندوزو لحاجة اخرى. هذه جابتها لي البنت ديال الصديقة ديالتي، الله يحفظها يا ربي، شكرا ليك بزاف بزاف بزاف، صراحة الله حمقوني. يا جابت وحده معاها، جابت وحده اخرى. المهم بديتي الاولى. واو، هادشي زوين. حمقني هذاك، حمقني، واو. شنو كيقولوا لها؟ هذا القريديس. القريديس. شنو كنقولوا ليه حنا؟ ما عرفت، واعر. اخطبوط. لا. مش اخطبوط. القريديس هذاك. سلطعون. لا. اه. مستر سلطع. مستر سلطع، هو داير مستر سلطع. نوفد زوين. او هنايا كاين مستر كلبن، واعر صراحه، والله تحمقني. فيهم عيني. عنده عوينات وعنده نضيضرات، شتي ندير نضيضرات. وعنده واحد هذا الرسم هذا في واحد تريكو. بصح. اه والله. واعر، عرفتي حمقني هذا، كنقول لهم شكرا لكم بزاف. عطيني واحد. هادو صراحة الله مازال ما ولدي دابا كيشد هاد اللعيبات، كيبقى كياكلو. يديهم لفمو، كيبقى يديهم لفمو، صافي هادشي اللي كيعرف يدير هو، ما كيعرف زعما يلعب بيهم ولا شي حاجه. نخليهم ليه ان شاء الله حتى يكبر واحد شوية غتخليهم يولي ليه كيعرف حتى يكبر ونردهم. يولي يعرف يشدهم الراس وداك الشيء. كنقول لهم شكرا لكم بزاف بزاف، الله يحفظكم. عرفتي غزال ما شاء الله، يا اختي يا اختي شوفي. عطيني هذا عافاك. ترن. لا، ال cadeau ما كيتعطاش. ترن ترن. ولا راه ترن، تعطيني ترن، cadeau، انا نعرف ترن. عليهم اللي. لا، هانتي يا لالا وهيلالي، وعلاش وشنو؟ حرام عليك يا غزالي. المهم هذه جابتها لي الصديقة ديالتي، ما بغيتش زعما نعطي الاسامي وداك الشيء. المهم جابتها لي الصديقة ديالتي، واخا قلت لكم كاع الاسامي ما غاديش تعرفهم. شدي شدي هاد اللبيسه حمقاتني، فراسك ولا ما شفتيهاش؟ والجين. شوفوا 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 الزاز، يا اختي يا اختي يا اختي. المهم باش عجبتني جابت لي هذه فيها عام ونص، واللي ما شاء الله اللهم بارك لباس. شوفي يا اختي، شوفي الزاز، شوفي شوفي، حمقتني. هانتي لك على بحال هذا فيه سطيفات. إيه، ولكن ماتشي معانا، ماتشي. هانتي اختي، شوفي شوفي ما شاء الله، شكرا ليها بزاف. حبيت بزاف. اللون. اختي حبيت، انا حمقني هذا اللون هذا، حتى هو فيه زعما عام ونص، ما شاء الله اللهم بارك. هانتي اختي حمقني، عرفتي جا assorti وقال ديالو كاع. راه ديالو يمكن. ياك؟ لا، ديالو حيت هادي فيها شتيكي شي ديالو، ما عرفتش. هانتي اختي، ها هي بلاصتها تحيدات. هانتي اختي، واو. شي رائع يا حمقاتني. البنات. اختي حمقاتني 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 حمقاتني. غتلبسيها لي اليوم؟ لا، كبيرة عليه، كبيرة عليه ويلي، حتى تجي قدو نعلقوها. صافي، شي نخبيها عندي. كي كتبان بعيدة ليه. المهم غندوزو لحاجة اخرى. هادو فيهم جوج ديال البارفان، وحده ديالتي ديالنا. وحدة ديالي. وحده ديالو. غنبداو بديالي. هانتي يا اختي les parfums، فراسكم وليت كنحماق على الروايح، ما عرفتش علاش، ما كانش عندي معاهم فاش كنت حامله، ما كانش كنحماق. راه impossible دير الريحة حداها، راه ما يمكنش شي واحد يدير الريحة حدايا فاش كنت حامل نقتلو. ما علينا. المهم هانتي هادي بارفان، هادي ديالتي. ديالنا، هو ديالنا. ديالنا، وهادي بارفان هادي ديال اركان، ماشي جابهم للشخص، غير جمعتهم. هادي جابتها ليا واحد السيدة جارتي، وهادي جابتها لينا واحد السيدة اخرى. هادي ديال اركانو، شافوا ليا ديال موستيلا، عرفتي غزاله، ريحتها غزاله. شوفي صغيرة ومطيوره، صغيرة ومطيوره يا اختي. شمي، اش قلت ولا؟ واو، ريحه دراري صغار، عجبتني، شي زوين. ديري رديها بلاصتها. ناضيه. صافي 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 اختي صافي، واعرة، حمقاتني حمقاتني حمقاتني. والله الا رائعه. رائعه. وهادي جبتها ليا الصديقة ديالتي. لا، شحال شي نشوف شي. حتى هي كنقول لها شكرا ليك بزاف، الله يحفظك. وعاد اختي. اش باقي شي حاجه؟ باقي واحد ال cadeau اخر. هو ال cadeau واش؟ اوه، هادشي زوين. واو، ريحته واعرة. عطية. غتخلطني. لا، رشي رشي حتى هي. هانت. يلا ها انتم تريحوا يا اختي. هادي واعره. واو، ريحتها خطيره. اخبارك؟ حبيتها، شوف. شنو هي؟ عافاك قطعنا باش عجبتني. تجيني قريبه، عافاك. واخا. ما ديرهاش فوق، ديرها غير. واخا، حيت انايا البنات دايرة داك الطاجيرات هنايا، وإلا حركوا ليا يوبا تنزر شي ريحه كنعرفها بلي تحركات. ما يمكنش، ما دوزوهاش عليا، ما دوزوهاش عليا. هذا يا اختي صيفطاتو ليا واحد الصديقة ديالتي وما كتبش انها تحضر معايا حيت مشات للعمره. كنقول لها عمره مباركة يا ربي، والله يتقبلها منك، ودعي معايا. انا عارفه كتشوفي la vidéo، دعي معايا، دعي معايا. هذا ما كان. والله الا بصراحة الله فرحت ليها حيت مشات للعمرة وما كرهتش كون كانت معايا في ديك الوقيته، ولكن مرة اخرى ان شاء الله. المهم كانت صيفطات ليا هاد مش كيقولوا ال miroir، صيفطاتو ليا، يعني لا ماشي قفطان، ال miroir هذا داتو ماما وصايباتو ليا يعني وخيطاتو ليا. ها انتم شوفوا ليا. شقدي. عرفتي واعر. كنقول لها شكرا، شكرا ليك بزاف. ها انت شوفي يا اختي، شوفي يا اختي، شوفي شوفي الزاز، داتو ماما وخيطاتو ليا وكنت المهم ها انت شوفي ليا. ريشه. ها انت شتي، انا نرجع الله يبان لك. شتي يا اختي كيفاش جاي؟ هادشي زوين ما شاء الله، هادشي حمقني. غير انايا ما خيطو زعما من هنايا évasé ومن التحت سميتو، انا خيطو زعما كله بحال هكا واسع، ما تعجبنيش شي حاجة تكون شي حاجة تكون مزيره. هذا ما كان اختي. كنقول لها شكرا لك بزاف. تقولوا لي اختي كيفاش جاكم، شنو اللي عجبكم. بطبيعة الحال انا عارفاكم يكونوا عاجبين كلشي داكشي اللي جا الاركانو. هذا ما كان. المهم اختي حمقني حمقني، عرفتي ال design ديالو هنايا واعر، عجبني يا اختي. اختي رائعين البنات. المهم اختي بقى دابا اخر ويلي. المهم اختي دابا بقات اخر حاجة اللي هي احسن cadeau. احسن cadeau والله العظيم الا هذا احسن cadeau. كيف ما صراحة الله جمعته وبتيزا بداك الطريبيش ولا غدا لي عاوتاني كاين اللي عطاني الفلوس وداك الشيء، جمعتهم اختي هنايا حطيتهم في هذا القنت هذا وصافي. هذا ما كان باش نوريكم اختي ولدي شحال جمعت. صراحة الله انا يا ولدي دايرة لي واحد الصنيديقه، كل مرة كيعطي مثلا شي حد شي حاجة، خالو كيعطيه بزاف اصلا. انا كنعطي بزاف. كنديرها ليه في الصنيديقه، كنديرها ليه في الصنيديقه، ما تعرفي اختي دور الزمان شي حاجة، الله اعلم. المهم اختي نحسبوا بسم الله. اول حاجة لا في زرقاء. زرقاء هادشي ديالي. فراسكم والله حتى عاقل على كل واحد شحال عطاني، كل واحد شحال زعما عطاه، عاقلة عليهم واحد بواحد. كنقول لهم شكرا لكم بزاف، الله يحفظكم. ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة. دياولي هادو. شدي. شو ماشي راه خاصهم. 1000 درهم. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها 100 درهم أخرى، 100 درهم أخرى، هي شحال؟ ثلاثة هي أربعة. هاد 20 درهمات غنقول لك شنو هو بلانو هادو. والله تنقول لكم ديال من غنشوههم، غنشوهكم غنشوهكم، شوها شوها غندير ليهم. هادي ديال من؟ هادي غتكونوا كاع شفتوها في الفيديو. هادي يمكن مشى يعطيها ليا مكه. محمد مكة مكة هادي والله الا شاف. واش ولدي يسوى عندك 20 درهم يا خويا؟ ياك قلتي يسوى عندك 20 درهم. قلت له دابا دوك صحاب السياج كيقهروني تيقولوا لي غنصيفط لكم الكوط، نصيفط لكم القاح. باقي مش شفنا والو، صيفطوا صيفطوا. لا داكشي اللي صيفط ليه مرت العزاوي حطيتو تما والله القسم ناري تشوهنا. وهذه ديال من؟ هذه ديال من؟ المهم وحده قلت لكم عطاني مكة، تكونوا كاع شفتوها في la vidéo اللي قبل. ديال بحال هكا بحال هكا ويرمي عليا 20 درهم. وهادي قلت لزكريا عطيني فلوس الزرع، زكريا 20 درهم. الحمد لله ماشي عليك بشي 10 دراهم ولا شي درهم يفلقك بالي. والله ما عندي والو في البسطام. قلت له اللي لقيت ندي، قال لي لقيت ندي ولا نلقى 20 درهم واش ديالي؟ قلت له صافي. قال لي زعما سيري. المهم اصلا déjà زكريا كان عطاني. المهم عطاه 100 درهم وخسرنا. 120 درهم صافي. شحال كتسالونا، شحال كتسالونا. المهم هذه ديال مكة وهذه ديال زكريا. شوفوا الشوا، دخلوا عندهم قول لهم الشوا قزازه قزازه مكة قزازه 20 درهم. شو عليكم؟ شحال عطانا، شحال عطانا. المهم اختي جمعنا البينغا، كاينه 1000 درهم وكاينه 800 درهم، هي 1500، 1600، 1700، 1800 درهم، 40 درهم، 1840 درهم اللي جمع طارا 1840 درهم. اختي كنقول لهم شكرا لكم بزاف، نرد عليكم ان شاء الله في ساعة الخير. هادشي كامل كيف قلت لكم غادي نحطو في الصنيديقه. غنوريكم الصندوقه ديال ولدي، ها هي الصندوقه ديال اركانو، شوفوا. قد اركان. شوفوا يا اختي. علاش ضاربه؟ المهم ضربه على خمسينات، عشرينات، عشرينات بزاف، خمسينات بزاف. اش بقيت هادشي دابا اللي الا كاين. تيكملوش بقيت. غادي دابا غادي نحط دوك الفلوس كامل، اللي عطاه شي حاجة غادي نحطها هنايا اختي صنيديقه. هذا ما كان، كنقول لهم شكرا لهم بزاف بزاف، نردها لهم بساعة الخير ان شاء الله بحول الله. الله يحفظكم، الله يحفظهم يا ربي. parce que ولدي عنده صنيديقه وانا عندي صنيديقه. اري الصنيديقه ديالتي اللي خدينا البارح. انا ما عنديش صنيديقه. حيت خديناها غير البارح، هذه خديتها انايا غير البارح. خديتها فين؟ خديتها اختي في سوق الحريه، خديتها غير ب 5 دراهم باش خديتها. المهم هذا صندوق التوفير ديال 2000 درهم، هو عندي 5000 وانا عندي هنايا ديال 2000 درهم. قلت نبقى دابا ملي كنبقى نتقدى وداكشي كيشيطوا ليا الدريهمات، كيشيط ليا المهم الصرف، جبت الحليب كيشيط ليا الصرف داكشي. قلت اختي نبقى نديرو هنا. هذه اعلى رقم فيها هي 20 درهم. واو. وهذه ديال ولدي اعلى رقم فيها هي 50. 50 درهم. المهم قلت لكم هنا هي 20 درهم، راني راه لحت فيها. دابا عندي فيها 20، 15، 20. لحت فيها 10. 15، لحت فيها 15 درهم، بقات معايا 100 درهم، شات ليا 15 درهم وانا نحطها هنايا في الصناديق. صراحة الله هاد الصندوق التوفير صراحة الله زوين، زوين تبقاي تجمعي به، تجمعي فيه بحال هكا وداك الشيء. ما ربنا شي بعض المرات ما كيكونش عندك، كتكوني 0 درهم كتفكريها، كتحدي راسك انك تجمعي داك المبلغ كامل. هذا ما كان البنات. المهم كنقول لكم حتى لهنا يكون سال الفيديو ديال اليوم. بطبيعة الحال الا عجبكم ما تنساوش like، subscribe، وكذلك تفعلوا الجرس، وتهلاو ليا في راسكم. بيزوات كبار ليكم، سلام، bye bye.